هبلتوني على Cutacnyl و Différine، ضلوا تسقسوني عليهم، على رواحو هنا. نبداو ب Cutacnyl، دير عند la pharmacie ب 25000 وتشرو لي تاع 2.5%. ما كان ليه تجي تقولي ليها اختي لقيت 5%، 10%، هادو ماك تاع الظهر وتاع ال corps، 2.5% بك تاع الوجه. راح تبيض لكم البشرة تاعكم، تنقص لكم الرؤوس السوداء، تنقص لكم هذاك الحب الرقيق، وتنحي les cicatrices. اسمعوا، تستعملوها غير في الليل، بالكو تستعملوها في النهار بغيتو تندبوا لي تقولوا لي وجهنا تحرق، وتحطوها غير في بلايص وين كاين الحب. نجو دوكا Différine اللي هي تانيك adapalène. Différine عند la pharmacie دير 35000، بصح هادي تاع La Roche-Posay راهي غاليه، كاين من داك 600000، من داك 500. اختي شنقول لك، المهم راح تنحي لك هذاك الحب هذاك الصامت الكبير حاشاك مقيح هذاك اللي يعيف، تنحي لكم تانيك les cicatrices، وكيما تستعملوها مع الطوله بزاف راح تحميكم من التجاعيد. ها شكون خير؟ هاي شكون خير منكم؟ ها قولوا لي. وتستعملوها لي غير في الليل في وجهكم الكل ما.